مشترياتنا من تومي. الناس اللي عايزه تغير ستايل لبسها وتلبس لبس يكون مميز ويمشي برضو بحته كلاسيكي كده، هوريك محل جامد. تومي هو ده. عادي. انا طبعا اشتريت منه حاجه والكارت كان واقف، رحنا سحبنا بس نخش بقى نجيب منه، نحاسب نطلع بقى. عندهم حاجات حلوه جدا. ده اللي احنا جبناه، الكوتش ده. في تيشيرت كمان اجيبه. Non mais c'est pas du sel hein, moi. عندهم برفانات كمان. Ah c'est ça celui-là. هي دي مشترياتنا من تومي. حاجات حلوه جدا. اللي عايز كلاسيك يجي المحل ده، واسعاره غاليه بس حلو. في عندهم 30% دلوقتي، بس عندهم حاجات حلوه جدا يعني. حاجات الكلاسيكيه بقى، الشميز الوان الصيف كلها نزلت. الشغل العالي بقى، حاجه فخمه كده لذيذه يعني. مكان يستحق التجربه. اصرف يا حماده، روق على نفسك يا حماده.